الأربعة الكبار. أجاثا كريستي. الفصل 11. في إحدى الأمسيات الهادئة كنت مع إبوار نأكل العشاء في مطعم صغير في سواهو، عندما انضم إلينا المفتش جاب فجأة، وكان لقاء وديا حارا، فقد مضى وقت طويل لم نلتقي به منذ مسألة الياسمين الأصفر قبل حوالي شهر. فقال إبوار موبخا: ما هذه الجفوة يا جاب؟ لقد مضت فترة طويلة دون أن نراك أو نسمع عنك شيئا. لقد كنت في منطقة الشمال طوال الفترة المنصرمة. ما أخبار الأربعة الكبار؟ ما زالوا يزدادون قوة، أليس كذلك؟ أدرك أنك تحاول السخرية يا جاب الصغير، لكن الأربعة الكبار موجودون. لا أشك في ذلك، لكنهم ليسوا محور الكون كما تزعم. أنت مخطئ يا عزيزي، إنني أظن أن أعظم قوة للشيطان في العالم اليوم هي الأربعة الكبار. إلى أي نهاية يسيرون وماذا يخططون؟ لا أحد يعلم، ولكن ليس هناك منظمة إجرامية تضاهي هذه المنظمة، على رأسها أذكى دماغ في الشرق، ومليونير أمريكي، وعالمة فرنسية. أما الرابع تداركه جاب. أعرف ذلك، أعرفه جيدا. لقد أصبح هاجسك الذي لا يفارقك. دعنا نتحدث في شيء آخر. هل تهتم بالشطرنج؟ لقد لعبته مرات معدودة. نعم. هل رأيت ذلك الحدث أمس؟ مباراة بين أشهر لاعبين في العالم تنتهي نهاية محزنة مثيرة. لقد مات أحدهما أثناء اللعبة. قرأت الخبر في الصحيفة. البطل الروسي كان أحد اللاعبين، أما الآخر صاحب الحظ السيء فهو الأمريكي جيل مور وياليسون. تماما. سافرونوف هزم روباسيتين وتربع على عرش بطولة روسيا قبل بضع سنوات، وأصبح وياليسون بطلا ثانيا. إنها قضية مثيرة حقا، لكن يبدو أن لك اهتماما خاصا بهذا. ضحك جاب مرتبكا من ذكاء بوارو. لقد أصبت يا سيد بوارو، إنني أغرق في حيرة شديدة حقا. ويسون كان سليما معافى، ليس عليه علامة من علامات مرض القلب. وفاته لا يجوز تفسيرها بهذه السهولة. قلت معلقا: هل تظن أن سافرونوف قد أبعده عن الطريق؟ لم يكترث كثيرا لسؤالي وقال: ربما، لكني لا أظن أن اللاعب الروسي يمكن أن يقتل رجلا من أجل أن لا يهزم في لعبة الشطرنج. بوارو: إذن ما هي فكرتك باختصار؟ من الذي سمم ويسون؟ ولماذا؟ أنت تشك قطعا بالسم. توقف القلب فجأة يعني أنه توقف عن الخفقان، هكذا يقول الطبيب، لكن تأويل الحدث لا يرضي أحدا حتى الطبيب نفسه. متى تشرح الجثة؟ الليلة. ربما سنكتشف بعض الأسرار. لقد كانت وفاة ويسون مفاجأة غير عادية، إذ بدا طوال الوقت طبيعيا، وسقط فجأة وهو يأخذ حجرا ليحركه. اعترضه بوارو: هناك أنواع قليلة من السموم يمكن أن تعمل بهذه الطريقة. هذا صحيح، هذا ما سيكشفه التشريح. لكن من الذي يريد إبعاد ويسون عن الطريق؟ إنه رجل مسكين ومتواضع ولطيف. لقد جاء هنا للتو من الولايات المتحدة، ولا أظن أن له في العالم أعداء. أظنك تحوم حول فكرة معينة، فكرة تسيطر علي. إن السم لم يكن يقصد به ويسون، بل الرجل الآخر، سافرونوف. نعم، هناك خصومة قديمة وعنيدة بينه وبين البولشيفيين منذ اندلاع الثورة، وقد أشيع أنه قتل، لكنه في الحقيقة نفي إلى سيبيريا 3 سنين في ظروف قاسية يصعب تصديقها، حتى تغيرت أحواله وتبدلت أوصافه. ابيض شعره وتهدل منكباه، وعندما هرب أخيرا ولجأ إلى إنجلترا صعب حتى على أصحابه القدامى أن يتعرفوا عليه، وهو منذ ذلك الحين لا يغادر بيته إلا قليلا. وقد آثر اعتزال الناس مع بنت أخيه سونيا وخادم روسي في شقته المتوارية على طريق ويستمينستر، كأنه ما زال مرعوبا يلاحقه الخوف من خصومه الأقدمين، وهذا سبب رفضه المتكرر للمباراة التي ألح عليه ويسون لخوضها متحديا. ولولا الحملة الصحفية المثيرة التي فسرت الرفض أنه منافاة للروح الرياضية لما استسلم سافرونوف بهذه السهولة. إنني مقتنع أن ويسون قتل خطأ. ألا ينتفع شخص بموت سافرونوف؟ حسنا، ابنة أخيه وارثه الوحيد. لقد حصل مؤخرا على ثروة ضخمة،
تركتها له مدام جوزبوجة التي كانت زوجة لتاجر سكير كبير في ظل النظام القديم، ويبدو أن علاقة ما كانت قائمة بينها وبين سافرونوف. أين حدثت المباراة؟ في بيت سافرونوف الخاص، لأنه كان مريض كما قلت لك. وهل شاهدها عدد كبير من الناس؟ 12 شخصا على الأقل. هز بويرو رأسه بحركة معبرة ثم قال: كم أنت مسكين يا جاب، إن عملك صعب جدا. إذا تأكد لدي أن السم كان هو السبب، أستطيع أن أقول إنني سأنجح. على ضوء افتراضك بأن سافرونوف هو المقصود، هل خطر لك أن القاتل سيحاول مرة أخرى؟ قطعا يا سيد، هناك رجلان يراقبان بيت سافرونوف دوما. فقال بويرو بنبرة فيها معنى الاستخفاف: هذا سيكون مفيدا لو أن الزائر يحمل قنبلة تحت إبطه. أظن أنك أصبحت مهتما بالقضية. ما رأيك أن تذهب معي إلى المشرحة لمشاهدة جثة ويسون قبل البدء بتشريحها؟ فربما ظهر لك دليل ما. وافق بويرو، ولقد بدا لي أنه أصبح مأسورا تماما بالقضية الجديدة. فقد مضى وقت طويل دون أن يهتم بقضية بعيدة الصلة عن الأربعة الكبار ونشاطهم، ولقد شعرت بسرور لرؤية بويرو يرجع تدريجيا لنشاطه الأول. وحين نظرنا إلى الجسد المسجل نلحظ أي أثر غريب، ما عدا الندبة التي ظهرت على أصابع يده اليسرى، ولقد أوضح الطبيب أنه حرق وليس جرحا. انتقل بويرو إلى الاهتمام بمحتوى جيوبه، وقد نثرها أمامنا أحد رجال الشرطة، ولم يكن فيها سوى منديل ومفاتيح ودفتر ملاحظات وبعض الرسائل غير الهامة، لكن وجد شيئا بسيطا أثاره. فقد أمسك باثنين من حجارة الشطرنج وصاح منفعلا: بيدق فيل. هل كان هذا في جيبه؟ لا، كان يمسك به بيده، وبصعوبة بالغة تم استخراجه من بين أصابعه المتشنجة تشنجا قويا. يجب إرجاعه للدكتور سافرونوف، إنه جزء من طقم جميل منحوت من العاج. اسمح لي أن أعيدها أنا إلى السيد سافرونوف، ولعل ذلك يكون عذرا كي أزوره. صرخ جاب مستبشرا: إذن تريد الغرق في لجة هذه القضية كما أرى؟ نعم، لقد طاب لي البحث في هذه المعضلة. لقد استطعت إثارة اهتمامي يا سيد جاب. ثم عاد بويرو متجها إلى الجثة وسأل: هل لك أن تعلمني أكثر عن الضحية؟ لا أظن، لم يبق شيء، ولا حتى أنه أعصر. إنك ساحر يا بويرو، كيف عرفت؟ لقد كان أعصر حقا. وهل لهذا صلة بالحادث؟ ربما لم يكن لهذا الأمر أي علاقة بالحادث. في صباح اليوم التالي كنا نشق طريقنا إلى شقة سافرونوف في ويستمينستر، وقلت متأملا: سونيا دافيلوف، إنه اسم رائع. سمع بويرو حديثي، ألقى علي نظرة بائسة ثم قال: أنت هكذا دائما، رومانسي تماما، لكن حظك سيكون سعيدا إذا ظهر أن سونيا دافيلوف هي صاحبتنا الكونتيسة فيرا روساكوف. وحين سمعت الاسم أصابتني هزة عنيفة، واكفهر وجهي وأعادتني الذاكرة إلى أشد فترات الحرج في حياتي. لكن بويرو تدارك بسرعة: لا يا هيستنغز، إنما هي نكتتي. لا أظن أن أصابع الأربعة الكبار وصلت بنا إلى هنا. فتح الباب خادم ذو وجه متجهم كأنما نحيت من خشب، لا انفعال فيه ولا يكاد يبدي استجابة لأي مؤثر. قدم بويرو بطاقة كتب عليها جاب بضع كلمات تعريفية، وبعدها تم اقتيادنا نحو غرفة المجلس. كانت غرفة واسعة منخفضة، على جدرانها ستائر فخمة، وتملأ زواياها تحف ثمينة، والأرض مفروشة بالسجاد الفارسي الرائع. اتجهت نحو إحدى التحف أتفحصها، وقد كانت ذات قيمة غالية. وحين استدرت نحو بويرو لأحدثه، وجدته منبطحا على الأرض وأصابعه تعبث بسجادة فارسية، وعيناه تمعينان النظر باهتمام بالغ. فخطر لي أن السجادة جميلة تلفت النظر حتى تحوز على هذا الاهتمام، فقلت: هل هي قطعة نادرة؟ السجادة إنها قطعة رائعة، ولكني أبحث عن شيء آخر. إبرة كبيرة أدخلت عمدا في وسطها. الإبرة ليست هنا الآن، ولكن الثقب الذي أحدثته واضح جدا. صوت امرأة من خلفنا جعلني أدور بسرعة نحوها، بينما قفز هو على قدميه برشاقة. كانت هي تقف في مدخل الغرفة وعيناها علينا.
كانت متوسطة الطول وذات شعر أسود قصير، يبدو أنها لا تتقن الإنجليزية تماما. عمي مريض وأخشى أنه لن يستطيع مقابلتكم. هذا شيء مؤسف. هل تتلطفين بإجابتنا عن بعض الأسئلة؟ أنت الآنسة دافيلوف؟ أليس كذلك؟ بلى، أنا سونيا دافيلوف. ما الذي تريد معرفته؟ إني أتابع التحقيق في الحادث المحزن الذي أدى إلى وفاة السيد ويسون. هل أخبرتنا عن الحادث؟ لقد مات بسبب توقف قلبه أثناء اللعب في المباراة. هيئة التحقيق غير متأكدة من هذا السبب كما يبدو يا آنسة. ارتعدت الفتاة وبدرت منها حركة تنبئ برعبها وصرخت: إذا لقد كان إيثان محقا؟ إنها الحقيقة؟ يا إلهي، من هو إيثان؟ وما هي الحقيقة؟ إيثان هو الذي فتح لكم الباب. لقد أخبرني أن جيل مور لم يمت موتا طبيعيا، بل مات مسموما. ولم يكن هو المقصود. لم يكن هو المقصود. أجل، كان المقصود هو عمي. لكن من الذي يريد سم عمك؟ لا أعرف. إنني أعيش في ظلام، وعمي لا يثق بي، وربما يكون هذا طبيعيا لأنه لم يرني إلا وأنا طفلة صغيرة، وجئت الآن لأعيش معه في لندن. وكل ما أعرفه أنه يعيش في رعب دائم. إنه يخاف شيئا ما. إن روسيا مليئة بالجمعيات السرية. ولقد سمعت مرة إحدى مكالماته ومالت برأسها نحو بوارو وهمست: هل سمعت شيئا عن جمعية تسمى الأربعة الكبار؟ جحظت عينا بوارو وارتجف من هول المفاجأة. ماذا؟ هل تعرفين الأربعة الكبار يا آنسة؟ إذن هي جمعية موجودة. لقد سمعت إشارة عنها وسألت عمي بعد ذلك. لم أرى رجلا خائفا مثله. شحب لونه وارتجف عندما سمع هذا الاسم. لقد كان يخاف منهم خوفا عظيما. إني متأكدة من ذلك. لا بد أن ويسون قتل خطأ. همس بوارو. الأربعة الكبار؟ دائما الأربعة الكبار. إنها مصادفة مذهلة حقا. إن عمك ما زال في خطر ويجب أن أنقذه. أعيدي علي الآن سرد أحداث الواقعة. أريني رقعة الشطرنج وكيف كان يجلس الرجلان وأين. أريني كل شيء. اتجهت إلى جانب من الغرفة وأحضرت طاولة صغيرة بدا سطحها رائعا مرصعا بمربعات من الفضة واللون الأسود على هيئة رقعة شطرنج. أرسلت هذه إلى عمي هدية قبل بضعة أسابيع، مع رجاء حثيث أن يستعملها في المباراة القادمة التي كان سيلعبها. كانت في وسط الغرفة هكذا. تفحص بوارو رقعة الشطرنج بصورة مبالغة من الأطراف إلى الأسفل، ورأيت في ذلك بعض المبالغة. لم يسألها أي سؤال من الأسئلة التي كنت أشعر بأهميتها في التحقيق، وشعرت أن أسئلته عديمة الجدوى ولا مغزى لها، وأيقنت أن ذكر الأربعة الكبار جعله يفقد توازنه العقلي. لم يسألها عن المشروبات التي قدمت ولا عن الأطعمة ولا سأل عن الأشخاص الحاضرين. تنحنحت بتكلف وأنا أسأله: ألا تظن يا بوارو هذه المرة؟ تداركني بوارو بعجرفة قائلا وهو يشير بيده نحوي: لا تظنن يا صديقي، واترك الاستنتاجات لي. يا آنسة، هل يستحيل تماما رؤية عمك ولو لبضع دقائق؟ ابتسمت ابتسامة باهتة ثم قالت: إنه سيراك. نعم، إن دوري أن أقابل جميع الغرباء أولا قبل المقابلة لأسباب أنت تعلمها. واختفت في الغرفة المجاورة بعض الوقت ونحن نسمع صوت الهمس، ثم عادت لتقودنا إلى سافرونوف. كان رجلا مهيبا يستلقي على أريكته، طويلا هزيلا ذا حواجب كثة متهدلات على عينيه، ولحية بيضاء، ووجه بدت عليه علامات الضنك والقسوة التي خلفها الزمان، وكان رأسه طويلا. إنه لاعب شطرنج عظيم، فلا بد أن له دماغا كبيرا واسعا يملأ هذا الرأس الضخم. انحنى بوارو ثم قال: سيدي، هل لي أن أتحدث إليك قليلا على انفراد؟ التفت نحو ابنة أخيه: اتركينا قليلا يا سونيا. والآن يا سيدي، هل لديك شيئا ما تود أن تقوله؟ دكتور سافرونوف، لقد حصلت للتو على ثروة ضخمة، فمن سيرثك؟ لقد كتبت وصية أترك فيها كل شيء لابنة أخي سونيا، لكنك لم ترها منذ فترة طويلة، منذ أن كانت طفلة، وأظن أنه من السهل أن تنتحل أي فتاة هذه الشخصية. تفاجأ سافرونوف بهذا الرأي ولكنه لم يعلق، فقال بوارو مواصلا: يكفي أن أعطيك إشارة فقط.
هذا ما أريده. لكن هل لك أن تصف لعبة الشطرنج ذاك المساء؟ كيف تريد أن أصفها لك؟ حسناً، إنني لا ألعب الشطرنج، لكنني أفهم أن هناك عدة طرق معتادة للبدء أو الافتتاح كما تسمونها. ابتسم سافرونوف ابتسامة خفيفة. نعم، ابتدأ ويسون بطريقة لوبيز، إحدى أسلم البدايات التي يستخدمها اللاعبون بطريقة متكررة في المباريات. كم مضى على اللعبة عندما حدثت المأساة؟ لقد حدث ما حدث بعد النقلة الثالثة أو الرابعة، عندما وقع ويسون فوق الطاولة بشكل مفاجئ. نهض بوارو لكي يغادر وسأل بغير اكتراث: هل أكل أو شرب شيئا؟ بعض الصودا على ما أعتقد. تريث بوارو على عتبة البيت وهو يهم بالخروج، ثم سأل: هل تعرف من يسكن تحتك؟ السير تشارلز كيانغويل عضو البرلمان، لقد استأجرها مفروشة مؤخرا. أشكرك يا دكتور. دلفنا إلى الشارع وقد أطلت علينا شمس الشتاء من بين الغيوم بوهج بارد، فانفجرت في بوارو: حسنا، في الحقيقة يا بوارو لا أظن أنك أبليت بلاء حسنا هذه المرة، ولقد ظهر لي أن أسئلتك كانت غير مناسبة. هل تعتقد ذلك يا هيستنغز؟ ماذا كنت أنت ستسأل؟ حاولت أن أفكر بصياغة سؤال، وأوضحت مخططي لبوارو وهو ينصت إلي باهتمام مريب حتى وصولنا إلى البيت تقريبا، حيث علق ببرود: سؤال بارع جدا لكنه غير لازم. غير لازم؟ وهل؟ علامة استفهام. فتح الباب ودلف إلى داخل الغرفة والتقط رسالة كانت على الأرض. إنها من جاب كما توقعت، رسالة مختصرة تفيد بأنه لم يجد أثار السم. وهكذا ترى أن أسئلتك التي وددت لو طرحتها لا لزوم لها. هل كنت تخمن هذه النتيجة من قبل؟ عندما تعمل بنجاح لا يسمى هذا تخمينا. هل تريد أن نتجادل في أمور تافهة؟ هل تنبأت بهذا؟ نعم. لماذا؟ أخذ بوارو حجر الفيل الأبيض من جيبه ثم رفعه بين أصابعه، فصرخت فيه منفعلا: لم لم تعده للدكتور سافرونوف؟ أنت مخطئ في ظنك يا صديقي. ذلك الفيل ما زال في جيبي الأيسر، أما هذا فهو فيل اللعبة الآخر، وقد أخذته من علبة الأحجار وأنا أتفحصها. حتى الآن لم أفهم حركات بوارو هذا، وسألته متحيرا: ولكن لماذا أخذت الحجر الآخر؟ قطعا من أجل أن أقارن بينهما. إنهما يبدوان متشابهين تماما، ولكن يجب عدم التسرع بالاستنتاج. علي بميزان الصغير لو سمحت. وبعد أن وزن الفيلين بعناية، التفت إلي ووجهه يشع بفرحة الظفر. نعم، نعم، هذا صحيح. من المستحيل خداع هيركيو البوارو. ثم أسرع نحو الهاتف. هل هذا هو جاب؟ هيركيو البوارو يتكلم. راقب الخادم إيفان، لا تدعه يهرب. احذر أن يفلت من يديك مهما كان الثمن، كما أقول لك. ثم التفت إلي قائلا: حتى الآن أراك لم تفهم الحقيقة يا هيستنغز. انتبه، سأشرح لك. إن ويسون لم يقتل بالسم، بل قتل بالصعقة الكهربائية. خيط معدني رفيع يمر في منتصف هذا الحجر، ولقد أعدت الطاولة من قبل ووضعت بعناية فوق مكان ما على الأرض. وعندما وضع الفيل فوق إحدى المربعات الفضية، انتقل التيار الكهربائي إلى جسم ويسون وقتله على الفور. لقد كانت الطاولة الخاصة معدة لهذا الغرض بعناية. الطاولة التي تفحصتها كانت نسخة أخرى مشابهة، لقد استبدلت، وبقي الحرق هو العلامة الوحيدة على يد ويسون اليسرى. ألا تذكر أنه أعصر؟ إن الأمر قد تم في البيت الأسفل، لكن أحد الشركاء على الأقل كان في بيت سافرونوف. الفتاة جندي للأربعة الكبار، تعمل كي ترث أموال سافرونوف. وإيفان، أشك بقوة أن إيفان ما هو إلا رقم 4، الشهير بأنه شخصية تقدر أن تمثل أي دور ببراعة وسهولة. تذكرت أدوارا سابقة: حارس في المصحة العقلية، الجزار، الطبيب اللطيف، كلهم رجل واحد، لكنهم لا يشبه أحدهم الآخر. ثم قلت في النهاية: إن ذلك مذهل. كل شيء كان معدا، ولعل سافرونوف أحس بالخطر مما دفعه إلى التهرب من المباراة. نظر بوارو إلي نظرة عميقة، ثم أخذ يجوب الغرفة ذهابا وإيابا، وفجأة التفت نحوي وسألني: هل لديك كتاب عن الشطرنج يا صديقي؟ حاولت أن أبحث له عن الكتاب،
وبعد أن وجدته سلمته له، فأمسك به وغاص في كرسيه الضخم يقرأه. بعد حوالي ربع ساعة رن الهاتف. كانت مكالمة من جاب. قال: لقد غادر إيفان الشقة وهو يحمل رزمة كبيرة. قفز إلى سيارة تنتظره وبدأت المطاردة. كان يحاول تضليل متعقبيه، وفي النهاية عندما ظن أنه نجح سار بسيارته نحو بيت كبير في هامستيد. البيت كان محاصرا. سردت المكالمة على مسمع بوارو. حدق إلي ذاهلا مما جرى، ثم فتح الكتاب عند طريقة لوبيز في الافتتاح وقال: انظر. 1 بك 4 بك 4 2 كاتيكي ب 3 كاكي ب 3 3 بكاتي 5. لقد كانت النقلة الثالثة إلى المربع الأبيض هي التي قتلت ويسون. هل ينبئك هذا بشيء يا هيستنغز؟ لم أفهم مراد بوارو فصمت حائرا، وانطلق هو شارحا نظريته. هناك دائما طريقتان للنظر في الأمور. افترض يا هيستنغز أنك سمعت وأنت جالس على هذا الكرسي صوت الباب الأمامي وقد فتح وأغلق، فماذا تستنتج؟ لا بد أن شخصا قد خرج. هذا ما سيتبادر إلى ذهني. هذا أحد الاحتمالين فقط، والاحتمال الآخر ليس أقل شأنا. ربما كان ذلك الشخص قد دخل. أرأيت؟ على نفس المقدمة بني استنتاجان يناقض أحدهما الآخر، ولكنك إذا سرت في الاتجاه الخاطئ فلا بد أن يظهر لك تناقض ما يدلك على أنك في الطريق غير الصحيح. قلت: وماذا يعني ذلك يا بوارو؟ قفز بوارو على قدميه فجأة ثم صرخ بعنف: هذا يعني أني كنت غبيا 3 مرات. هيا أسرع إلى شقة سافرونوف لعلنا نصل في الوقت المناسب. انطلقت بنا سيارة أجرة مسرعة ولم يجب بوارو عن أسئلة الكثيرة. صعدنا الدرج مسرعين. لم يكن هناك جواب على قرع الجرس، وطرق الباب مرارا، وعندما ألقينا السمع سمعنا صوت أنين مكتوم ينبعث من الداخل. كان حارس العمارة يملك مفتاحا، وبصعوبة أقنعناه بفتح الباب. دلفنا مسرعين فإذا رائحة الكلوروفورم، ووجدنا سونيا دافلوف مكممة ومقيدة ومحشوة بقطعة قطنية مشبعة بالكلور تسد أنفها. أسرع بوارو لينقذها، واتصل بالطبيب الذي وصل بسرعة وتولى العناية بها. ثم جرى تفتيش الشقة ولم نجد الدكتور سافرونوف. فقلت: ما معنى هذا؟ هذا يعني أننا ظننا الظن الخاطئ منذ البداية. لقد كنا أمام استنتاجين متساويين فاخترنا الاستنتاج الخاطئ. ألا تذكر استنتاجك بشأن الباب الذي فتح وأغلق؟ كان يمكن لأي واحدة أن تنتحل شخصية سونيا دافلوف، لأن عمها لم يرها منذ سنوات طويلة. نعم، وماذا في ذلك؟ حسنا، العكس صحيح. أيضا يمكن لأي واحد أن ينتحل شخصية العم. ماذا؟ لقد مات سافرونوف فعلا عند اندلاع الثورة. أما الرجل الذي زعم أنه تحمل المشاقة وهرب، الرجل الذي تغير كثيرا حتى فشل أصدقاؤه في التعرف إليه، الرجل الذي زعم أنه حصل على ثروة ضخمة، من كان هذا الرجل؟ رقم 4. لقد كان خائفا عندما أخبرته سونيا أنها استمعت إلى إحدى مكالماته. مرة أخرى استطاع الانزلاق من بين أصابعي. لقد أيقن أنني سأسير في الطريق الصحيح حتى النهاية. لقد استطاع تحويل السندات ورقا نقديا، ثم فر بها بعد أن قام بمحاولة حبس سونيا دافلوف، وبعد أن أرسل إيفان الأمين في مطاردة تصرف عنه الانتباه. لكن من الذي حاول قتله؟ لا أحد. ويسون كان الضحية المقصودة منذ البداية. ورقم 4 لم يكن يعرف مبادئ اللعبة، من أجل هذا كان يرفض المباراة، ولقد حاول جاهدا الإفلات منها، وحين فشل وضع نهاية مأساوية لويسون المسكين. ويسون كان مولعا بطريقة لوبيز، ولذلك خطط رقم 4 لموته في الحركة الثالثة قبل أن يتورط في أي صعوبات دفاعية. حاولت أن أناقش بوارو بصلابة وحزم، ولكن ألا توجد طريقة لتجنب المباراة دون اللجوء إلى القتل؟ كأن يزعم بأن الطبيب منعه من اللعب مثلا. بلى يا هيستنغز، لديه طرق أسهل، لكنك لا تفكر بعقل رقم 4 المدمر، الذي لا يحرص أن يتجنب إزهاق الأرواح، بل ما كان يشغله أن يمثل دور اللاعب الكبير. فليس غريبا أنه قد حاول مراقبة اللاعبين، وزار عدة مباريات ليقلد الجلسة،
وتقطيبة الحركات الاستعراضية، وهو نفسه يضحك لأنه لم يكن يتقن غير حركتين أو 3 حركات. هذه هي نفسية رقم 4، وهذا هو أسلوب تفكيره. هززت رأسي استهجانا. حسنا، أعتقد أنك محق، لكني لا أفهم كيف يغامر شخص هذه المغامرة ويخاطر بحياته في حين يستطيع تحقيق ما يريد بطريقة أسهل. ضحك بويرو ضحكة خفيفة وهو يقول: وأين تكمن المخاطرة؟ هل كان يمكن لجاب أن يحل اللغز؟ رقم 4 يثق بنفسه ولا يتعرض للمخاطرة إلا في حال أن يخطئ خطأ حقيرا. وما هو الخطأ الحقير؟ لقد غفل يا صاحبي عن الخلايا الرمادية، خلايا هيركيول بويرو. هززت رأسي ونجيت نفسي. بويرو ذو مناقب حسنة كثيرة، لكن التواضع ليس واحدا منها. لا تنسى الاشتراك في القناة ليصلك كل جديد.